يما يلا قومي حبيبتي قومي. نفطر مع جدتك. يلا يما يلا كلي. صباح الخير جدي. ليش ما عم تاكل؟ عشان ما تكبر؟ يلا يما يلا، لازم تمشي هالساعة. خاطرك يابا. وين رايحة؟ على المخفر، بدي بلغ عن السرقة. أنا ما عندي بنات بيروحوا لحالهن على المخفر، أنا جاي معك. أبي ما عنده بنات بيروحوا لحالهم على المخفر. أبي ما كان لازم يكون عنده بنات من الأصل. وليش ما جيتي امبارح؟ والله يا حضرة الضابط ما كان عنا علم. أنا عم بحكي مع إله. أنا ولي أمره. وإذا ولي أمره؟ شو شايفك قاصر؟ عندك شو بدي ثبتوا ادعائك؟ شو شو؟ أنا شو بيعرفني إذا كنتي مضيعة هويتك؟ أو بيعتيها مثلاً؟ روحي جيبي 2 شهود وتعي لعندي. ايه هي على خانة جوزها بالشام. احترام سيدي. خدي هدول وانزلي فيهم على الفرع على الشام. على الفرع؟ ايه على الفرع. يلا. لا تقهري بجدك، أنا بحاول أرجع بسرعة. بكرة بقول لخالد شمران، هو بيظبطها بمعارفه. لا يابا، ما بدي اشي من عمران، أنا بحالي وهو بحاله، وخصوصي بموضوع هويتي. أنا اللي بقوله بيصير، فهمانة؟